صباح النور. قبل هالفيديو قدمت لكم وصفة فركة الكنافة، واليوم رح اقدم لكم طريقة عمل الكنافة بالجبنة والقشطة بطريقة سهلة وناجحة وكتير طيبة. تابعوني للآخر حتى تتعرفوا على طريقة تحضيرها. لحضر صينية الكنافة، أول شي بحاجة لكيلو جبنة. أنا استعملت جبنة الموزاريلا، هيدا النوع الجبنة يلي أنا استعملته بتلاقوه بمحلات الكوسكو إذا كنتوا ساكنين بكندا، أو بمحلات التليات. هلا أنا لأني بدي أعمل الفيديو اضطريت قص الجبنة وافلشها على ورق المطبخ. هيك بتجي الجبنة بالكونتينر، هيدي جبنة ما فيها ملح أبدا، جبنة حلوة، وهي ديجا كانت بكونتينر بالمي. شلتها من المي وقطعتها بالسكينة وفلشتها على بيبر تاول وغطيتها كمان احلى ما تنشف، وحطيتها 3 ساعات بالبراد. بس هيك بيجي شكلها بالكونتينر بالمجمع. وانا دايما الكنافة لو كانت بالجبنة بحب حط لها قشطة. لاعمل القشطة بحاجة لكباية ونص حليب، بفضل يكون كامل الدسم الحليب، وعندي 3 ملاعق كبار نشا، و3 ملاعق كبار سميدة ناعمة يلي هي سيمولينا رقم 1، او فينا نقلها طحين الفرخة. وكمان عندي السمنة اللي استعملتها هي زيتها لفركة الكنافة يلي هي عجينة الكنافة. هون عندي 5 ملاعق كبار لحتى لي ادهن الصينية فيهم. وهون عندي مسكة لنكه القشطة، وعند القطر اخر شي بس اخبز الكنافه بالفرن بحب احط على وجهها قطر. وهون عندي فستق الحلبة للزينة. وهون عندي كمان ما زهر وما ورد. انا بحب اعجن فركة الكنافة بلا شوي بالمزهر وما ورد. ما بحب الموارد في يحط مزهر او موارد على الحل، او في الواحد يبل فركة الكنافة بشوية مي شوية حليب، يعني مثل ما هو بحب ينكه فركة الكنافة فيه يحط لها. هلا اول شي بدي احضر الصينية. الصينية هي 35 سنتي، لحط لها السمنة اللي حضرت لها اياها. دايما بنستعمل السمنة نكهتها كتير طيبة للحلويات شو ما كان نوع الحلو. اذا حسيت السمنة على الصينية كتيرة بجرب شيل منه. هلا بدي فرغ فركة الكنافة وبدي احضرها لحطها بالصينية. انا كنت حطيتها بالبراد وشلتها قبل بنص ساعة ما استعملها. هلا بدي احط لها مزهر وموارد، تقريبا مقدار ربع كوب، بس بدي كتر اكتر المزهر، بحب نكهة المزهر اكتر. هيدا ربع كوب. هلا بفركها بالمزهر والموارد. هلا من بعد ما حطيت المزهر والموارد وفركتها، كيف بعرف انه ما بقى بدها بل؟ بمسك شوية من العجينة وبكبسها بايدي هيك. اذا شفتها جمعت بكون بقاش بدها، برجع بكبس عليها بتفرط مثل الرمل. وهلا بدي فرغها على الصينية. وبخلي ايدي خفيفة على العجينة على فركة الكنافة، وبجرب اعملها كلها على فرد مستوى.
ما بكبس بايدي، شئني بكون لاقيه ايدي لحتى لي ظبطها قبل. هلا من بعد ما فلشت فركة الكنافة بالصينية بدي اكبسها كثير منيح. بحط ايدي هيك على بعضها وبشد، بكبس قد ما فيي. بدي اكبسها كتير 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 منيح. حتى لي حس انه صارت مثل القالب. وهلا خلصت من راس كنافة فركة الكنافة بالصينية، رصيتها كتير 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 منيح. وهلا بدنا ننقل لنعمل القشطة. هلا بدي احضر القشطة والجبنة. اول شي بدي نعمل مسكة. هلا انا دقيت منيح المسكة نعمتها، بدي افرغها فوق الحليب. هي الحليب بدي اعمل فيه القشطة. وهلا هون عندي السميدة الفرخة الناعمة 3 ملاعق كبار، وعندي النشا. اتأكد انه فرغتهم مظبوط. وبدي احط تقريبا نص ملعقة صغيرة من الزهر. هلا هيدي مقدار ملعقة بس بدي احط نصها هي. وهلا بحركهم كتير منيح لدوبهم. القشطة رح اعملها لحتى لي غلف فيها الجبنة. هلا رح اشعكم كيف. وهلا نقلت على المطبخ لحتى لي اعمل القشطة والجبنة. انا رح اعملهم بالتقلية. هون هيدي الحليب مع النشا مع سميدة الفرخة اكيد والمسكة والمزهر، حطيتهم على نار متوسطة. اول شي بنطر لحتى لي شوفوا عم يسخنوا. هلا هون بس شفت الحليب بلش يسخن عندي رح يجمد، يعني رح تعمل القشطة. سو خففت النار على الاخر احلى ما يحترق الحليب. هلا بس شفت القشطة بلشت عندي تجمد مثل ما شايفين، لازم ننزل الجبنة عليها. انا الجبنة هون نقلتها على الجاد كلها سوا. هلا يلي ما بلاقي جبنة موزاريلا حلوة خالية من الملح كليا، في جيب موزاريلا عادي وينقعها بالمي على ساعتين، وكل نص ساعة بغير لها ميتها، مي نظيفة اكيد. وبس ينقعها لازم يكون حاططها بالبراد. دايما بنحفظ الجبنة بالبراد. هلا انا هون ما بدي دوب الجبنه نهائيا، بدي القشطه تغلف الجبنه كلها. حطيتها على نار كتير خفيفه. هلا من بعد ما الجبنه منيح تغلفت بالقشطه وهيك باكد انه الجبنه بتضلها طريه بس اخبزها بالفرن. هلا لازم اطفي تحت منها وفرغها دغري على فركه الكنافه بالصينيه. هلا رح فرغها كلها. وبمدها بالصينية بس ما بوصلها على الآخر، بخلي تقريبا شي سنتي بعيد الجبنة عن حافة الصينية، لأن أكيد هلا بس الجبنة تدوب رح هي تمتد على كل الكنافة. هلا من بعد ما مديت الجبنة بالقشطة عندي هول فركة الكنافة الخشنين يلي ما نزلوا بالمنخل، بحط شوي على وجه الجبنة هيك. إذا الجبنة ظهرت مي هالفركة الكنافة الخشنة بتمتص المي. وكمان بضمن انه الجبنة ما بتنشف، ما بتاخد لون الاحمر. وكمان بس اخبز الكنافة وخلص وبدي اقلبها على تاني صينية كمان ما بتلزق ساعتها بتاني صينية. هول منيح
لعدة اشياء. وهلا انا عم بحمل فرن على درجة الحرارة 430 فهرنهايت. لازم احط صينية الكنافة تكون كتير قريبة من النار من تحت، على الرف الاسفل من تحت رح ادخل الصينية. انا بفضل اعملهم شوي بايدي، اكبسهم، اتاكد انه فاتوا بالجبنة. هلا من بعد ما حمي عندي الفرن دخلت الصينية على الرف الاسفل. تقريبا لازم تاخد بين الربع ساعة وال20 دقيقة. وهلا من بعد 18 دقيقة الصينية الكنافة كانت بالفرن، بس شفت من دير ما دار الحفة صار لونها على احمر، ظهرت الصينية. وهلا بنطر 10 دقايق بدي ارجع اقلبها على صينية تانية. هلا صار وقت اني اقلب صينية الكنافة على صينية تانية. هيدي الصينية اكبر من صينية الكنافة، بتطلع 41 سنتي، بس انا ما بدي جرحها، انا عم بشيل بالمشحف. رح احط فوق منها صينية تانية، او اذا بدنا فينا نغلف هالصينية بورقة الومنيوم ونحافظ عليها احلى ما تتجرح بالسكينة. اول شي لازم اتأكد من الحرف لزيحه حتى يسهل علي قلب الكنافة. انا هون كنت محضره القطر بس ما حطيت لهم مزهر، بدي احط لها زيت للقطر ملعقه صغيره مزهر. هلا اجا وقت نقلب الكنافه، ننقلها على صينيه جديده. هلا قلبتها ودغري بدي احط عليها تقريبا كبايه قطر. القطر شي انه فاتر عندي. القطر كمان بيساعدها تكمش على بعضها وبيعطيها طعم حلو. هلا كمان بدي زينها بالفستق الحلبي. هلا من بعد ما قطعت البقلة الكنافة، يلي بحب زيادة قطر على قطعة الكنافة بزيد معها. وبتمنى يكون نال اعجابكم هالفيديو، جربوها لانها كتير طيبة وكتير ناجحة. باي باي.